القمر هذا هو قمر صناعي كيهز 2.3 طن، طول ديالو 12 متر، ونهار الاربعاء غادي يطيح. نهار الاربعاء غادي يطيح، هادشي اللي قالت وكالة الفضاء الدولية. للاشاره، هذا القمر الصناعي هو قمر صناعي ديال اوروبا، اوروبي. هذا القمر الصناعي طلق عام 1995. donc هذه هي المجالات اللي يقدر يطيح فيها باش نتفاهموا. donc حتى المغرب ممكن نشوف اي منطقة في العالم يقدر يطيح فيها. donc ملي كنقولوا ان قمر صناعي كيهز 2.3 طن عفوا وغادي يطيح في اي بلاصه، فهذا كيعني باللي بزاف البلايص في العالم راهم في خطر ومنهم المغرب، باش نتفاهموا. كمعلومات على هذا القمر الصناعي الاصدقاء، قلت لكم طلق في عام 1995، يعني عام 1995 طلع الفضاء، دار الخدمة ديالو. عام 2011 سكت، هي كمل المهمة ديالو، ما بقاش فيه الوقود، بقى فيه غير شوية ديال الوقود. من 2011 هو غير كيدور، تخيل معايا، من 2011 هو تائه، غير كيدور في السماء ولا في الفضاء الخارجي. ولكن الناس اللي كيتحكموا فيه، الاوروبيين طبعا، استخدموا داك شوية ديال الوقود اللي بقى فيه، داك الوقود اللي خدام به، باش يعاودوا يوجهوه ويطيح في الارض، لانه لو بقى كيدور في السماء غادي يتساطح، ولا في الفضاء غادي يقدر يتساطح ويصطدم ويدير كسيده مع باقي الاقمار الاخرى وتكون كارثة كبيره. قالوا اللهم نطيحوه في الارض. donc ما يقدروش وما يحدوا فين غيطيح بالضبط. donc هذه هي الكارثه. ميعادنا الاصدقاء نهار الاربعاء باش نشوفوه في غادي يطيح. يا ربي ما يطيحش على شي بلاصة فيها بنادم فيما كانت، ولا طاح في شي بلاصة فيها بنادم فانتم عارفين هذيك البلاصة شنو هي. كاملين كنتمناو يطيح في بلاصة وحده فيها بنادم، وانتم عارفين ديك البلاصة شنو هي، بلا ما نهضر، حيت قلت ديك الكلمة غادي فيسبوك تحذف لي الفيديو. المهم الاصدقاء، الصراحة هادشي ما بقاش كيعجب. شحال هادي كان داك الصاروخ الصيني اللي كان كيدور، بقى كيدور حتى طاح، ودابا جات النوبة على هذا القمر الصناعي اللي كما قلت كيهز 2.3 طن. راه بلي طيح لك شي حاجة فيها 2.3 طن، ماشي غير غتصفيها لك، غتبغجك، غتماسك، غتختفي، ما يلقاوكش. يا ربي تحفظنا ويا ربي السلامه. المسلمين ما كيخافوش من بحال هادشي، لانهم يعتبرون ان الموت يقدر يجي في اي لحظة وكذا. mais على اي نتمناو خيرا ان شاء الله وسلاما. المهم موعدنا يوم الاربعاء باش نشوفوا فين غيطيح. هذه ماشي خرافه، راه كنقول لكم المركز الدولي للفضاء هو اللي قالها، يعني راه القضية كاينه. غادي يطيح نهار الاربعاء. كنتمناو يطيح في البحر او يطيح على هذوك اللي كيداروا مع خوتنا في فلسطين.